Assalamu alaikum. Hi dear friends. Welcome again to the Brainfly Academy channel. Today we're gonna see other useful expressions in the Arabic language. Are you ready? Let's start. من الألف للياء. من الألف للياء. من الألف للياء. إلى غير ذلك. إلى غير ذلك. إلى غير ذلك. إلى غير ذلك. أول من أمس. أول من أمس. أول من أمس. ذهبنا إلى هناك أملا منا أن. ذهبنا إلى هناك أملا منا أن. ذهبنا إلى هناك أملا منا أن. رغم أنفه. رغم أنفه. رغم أنفه. على أهبة الاستعداد. على أهبة الاستعداد. على أهبة الاستعداد. ذهابا وإيابا. ذهابا وإيابا. ذهابا وإيابا. من أوله إلى آخره. من أوله إلى آخره. من أوله إلى آخره. سابق لأوانه. سابق لأوانه. سابق لأوانه. أين هذا من ذلك. أين هذا من ذلك. أين هذا من ذلك. من أين لك هذا. من أين لك هذا. من أين لك هذا. بما في ذلك. بما في ذلك. بما في ذلك. أكل وشرب ونوم. أكل وشرب ونوم. أكل وشرب ونوم. برا وبحرا وجوا. برا وبحرا وجوا. برا وبحرا وجوا. على ما يبدو. على ما يبدو. على ما يبدو. على ما يبدو. This is all for this lesson. Like, subscribe, comment if you have any question, and share with your friends. See you soon. مع السلامة.